النهارده يوم مميز جدا جدا بالنسبه لنا، عشان بنحقق مايلستون كنا بقالنا فتره كبيره جدا بنجهز لها. Launching new products, smart air fryer with 2-in-1 vacuum cleaner. انا عايز اسال سؤال، ليه الرجاله بتدخل المطبخ بيحصل كل ده؟ احنا بنبهدل الدنيا. يلا انا ما بهدلتش الدنيا ومش دخلت المطبخ. احلى حاجه ان انا شايفه من بره، مش محتاجه افتح احلى حاجه ومنوره و... من الاخر يعني مش كلها بتتعمل اير فراير، بس احنا اصل الاير فراير في مصر.